العباس الفاضل اينضت ينضت، مو طلع صدق، طلع خلي شبات. اكيد قد الشباب. لا، مو هسه، 4 ساعات. ايش قد؟ 4 ساعات. 4 ساعات، 4 ساعات، يلا تدخن 4 ساعات. متت اريد جيجارة. واكل هم. قل لك. 4 ساعات. ابويا ابويا عزيزي، اريد جيجارة. شنو انا ولك؟ انا ابوك جواد. أقول لك. راشدي ابويا ما أريد. راح يجيب الكرك ويجي. راح تيجي خطيبتك، خطيبتك هسه تيجي. يا خطيب، حتى ابو خطيب، حتى بالخطابة اريد بس جيجارة. تقدر تحكي. خطيبتك، خطيبتك هسه تيجي. هاي السنية. ما اريدها. لا. سنية، ايش بيك؟ والحسين شنو السنة؟ إيه؟ انت تحب السنة لا تكرههم؟ انا الجقارة، انا ابو السنة يا ابو خيرهم. الله لك. سقط تحكي. طائفة اصلها، اقول لك. آه عزيزي. الطائفة يمكن من عندك وانطلقت. طيب شنو؟ الطائفية الثانية. ما اريدها. ولا الله بسطين برك كذا، هذا الدكتور هذا حاط لها. ايش حاط لك هو؟ ايش سوى لك؟ حط قمار كبد يصير الدهر اسود، الله يستر علي. انا على وقتي. 4 ساعات انا افكر. تموته بكيفك؟ لا، هسه يفكر. تموته بكيفك؟ اي يرضى. غير ياخذونك الحكومة. شنو يا اخو؟ انا وين الحكومة؟ لو حكومة شو اسوي؟ بنج للعالم هاي الجو. كان انت غير عندك بنج. شحتون بيها، يقول له والله ماكو بنج. شنو ماكو بنج؟ غير ماكو بنج، كل من بنجه. يعني اكو بنج بس الخصوص ذول العالم شحتونها؟ لا، مو عالم، ماكو بنج يكفي. يصير عمي. يفيد هذا يصير. اذا إيه. الشعب. غير عندي عملية اني. لا. انا بالخاص يطون، انا اطي فلوس. إيه؟ انت هسه مط فلوس، يصير ما يبنجونك ويبنجون واحد غيرك؟ انا مط فلوس بفلوس الله خلف الله عليهم. فلوسي. وين فلوسك؟ انت ما مط فلوس. ها؟ ما مط فلوس. مط 350 الف. راح يرجعوا لك من عتل. خليب. ها؟ خليب. يقول بس رجع الشرطة بيده. راح يودونك من هنا يتغدى فيه. ايه. يا شباب. ليمون، الليمون. على كيفك وياي. تعرفني؟ انت تعرفني؟ يا وانت. ها؟ وانت يمكن قاطع. يا قاطع والقهوة. يا اعتقد قاعد تلعب بالقهوة، نزل تفاح يا عزيزي. تفاحتين لو علشون نعناع؟ تفاحتين وخمس شايات عزيزي. المن الخمس شايات؟ للجماعة. الضيوف نازلة يابا، قاعدين يمي. وينهم؟ ياهو؟ ما يصير. ياهو ياهو؟ دول قاعدين يمي. وينهم؟ والحسين ما يصير. ولا واحد. لا يابا، ما يصير. شو لا يصير. يابا؟ شنو لا. جاي؟ عمي لا. او انت مبنج، انت مبنج. شنو بنج؟ مبنجينك. والله طلعوا الشظة اللي بيدك. والله وقصوها ايدك، قصوها. شنو اسمه؟ قص. خابرت. رد رد. يلا. شنو يا حبيبتي؟ الله، يلا يلا يلا، bye bye. الو.